السكنة بالإمارات وبدبي تحديدا حلوة، بس للغريب يلي مو متعود أنا برأيي تأقلم. طب والله خلينا نحط تصويت للمتابعين نشوف شو وضعهم. يعني انا ليش بدي استقرون؟ في شركة بدها تعمل اعلان معي، اعلان قوي، تمام، وفي كمان يعني اكثر، وفي sponsor، في كثير شغلات راح اعملها. الشركة قالوا له بدهم اياه عقد سنوي. فهمتي؟ فالشيء كويس كثير ان شاء الله. طيب خليهم يدفعوا لك انت السكن، حلو، منه انت لسه ما اتفقناش. طيب لسه ما اتفقنا، شلون؟ منه انت مدفوع لك، ومنه انت عم تشوف حالك انا ساكن في هاي البلد مش سياحة، سكن. لانه انك تغير او استقرار دائم يعني. في يمكن مفاجأة، في مفاجأة للمتابعين، في حدا راح يجي، يعني مش متوقعين انتم القوة اللي راح تصير ان شاء الله. قولوا ان شاء الله. ذيك الايام ماني بناسيها. عافية والله يا اخوان، والله حلو انه معجوق مش عارف شو تعمل. لا حبيبي، ما بدي الموضوع كثير شو اسمه، اهدى و relax، ما بدي ابدا اي شيء، اهدى و relax. موضوع كثير سهل. ما عجبك الوضع دب شنطتك والله معك. صح صح، بنجرب شهر، بنجرب شهر. ايوه جرب شهر، هذا اللي عم نحكيه. انا بدي راح يعني راح اشحن العد اللي من الاردن، حلو، راح اشحنها بس لشهر ونشوف الوضع اذا عشان بث، لانه انا عندي بث فيسبوك. حلو، ما فيك تبث من التليفون، لازم من ال PC. لازم. طب ما حدا هون من اصحابك عنده PC اجرك اياه، يعيرك اياه؟ sorry. لا لا لا، بديش اضغط على حدا. مو انا بدي اخلي اخوي بيبو يجي. حلو، الفكرة انه هو يجيب كل شيء معه. طيب بس تمام، وانا راح ابعث.